شخص. أول مرة تعرفت عليكي كنت عم بطلع جيبك من فوق من كنت عم تدفع يعني بال parking، عم بحكيها ايه يلا يلا جاي وكذا، وانه مبينة شخص ما بيطلع، انه ما طلعتي فيه. ايه انا قلت بسنتين بليل ونهار وقعدتي على الطرف. ما بتحسيها بتطلع بالناس؟ دائما في حجه، واذا طلعنا بنطلع بهيدا طبعا انه ايه. ايه ايه. ليش هيك هالبنية؟ انت هيدا ال look اللي بتعطيه. لا ال look الحركة اللي بدون ما تعرفي انت هيك انه بطلع فيك انه ايه دانيا كيفك اليوم طلع فيك؟ شو شايفه؟ يمكن لانه ما بتطلع حالها، ما بتطلع مع الناس. يمكن ما يعني في فيها. Why don't you look at me? زبلتيني. شو حلوين يا ماما. تقبريني شو حلوين. ما معقول قديش They're deep. Go in. غير انه عيونك حلوين والبوبو تبعك كتير حلو وفي لمعة، بس في جلالة بتغطي الحقيقة تبع عيونك جوا، يعني قادرة انك تخبي كتير your emotions. Your emotions جوا منه reflected بعيونك. يعني هلا اذا عم تطلع ما فيني اعرف اذا انت زعلانة ولا انت مبسوطة. بعرف انه عيونك بضووا، بس why؟ من زعل ولا من بسط؟ I cannot say. Blank، عندك blank بعيونك، مثل واحد حاطط برداية وراها في شيء، وهالبرداية ملالية انه في شيء جوا بس انه ما مبين، يعني دايما. بس انا بقول نوع كاركتيرك انت بتخبي، هيك نوعك انت، منك مثلي. انا بخبي بس مش مثلك، انت blank. انا القصة اللي بتزعجني بجرب ما اجيبها على بالي، بس اذا رجح لحقت وفتحتها بحكي. انت اذا رجحتي وفتحتيها ما بتحكي، يعني ما بيطلعوا. I see. Someone that's telling me there's a whole world out there behind this, but you're not welcome in it. عتب وخوف. شفت خوف. Sometimes I feel like you want to tell something through your eyes, but it never comes across. I see a lot of kindness and a lot of defense. حزن. I see a lot of beauty. Sadness. And a lot of depth. أكيد مش. And a lot of بشوف كثير secrets. Black, white, black. Blank. أنا I want from you one thing. أولاً دايماً انتبهي على حالك، ودايماً كنت لك وأنت صغيرة، يعني جربي تحطي حياة بعينك. عم طلع وفيني اشوف عيني شوي بال lens. بعدني حاسستها شو blank. ما بعتقد بعرف بقى انه اعمل غير هيك، ما بعتقد بعرف كيف. تحسي؟ ايه خلي الاحساس يبين. ويقولوا لي ناس انه وقت تكوني بهيك تكوني كتير unapproachable، وانا بقول لا انا very approachable. يجي بس حدا، يجي شي مرة حدا يقول مين هاي، او يجي يحكي معي او يتحشر فيني، انا قلبي all open، بس ما بيجوا. بس في بنات بدوروا على العكس، ما بدهم يحبوا حدا. ما بعتقد في حدا ما بده يحب وما بده ينحب.